احمد عبد القادر يجدد تعاقده مع النادي الاهلي. معقول احمد عبد القادر بعد كل اللي حصل ده هيجدد التعاقد مع النادي الاهلي؟ لا، مفيش منه الكلام ده. احمد عبد القادر مش هيجدد مع النادي الاهلي الا بشروطه هو وبس. احمد عبد القادر لازم يلعب ويلعب كتير ويلعب اساسي كمان، ويستنى كمان لما النادي الاهلي يجيب مدرب اجنبي ويشوف احمد عبد القادر هيلعب معاه ولا مش هيلعب. فاحمد عبد القادر هم رجعوه التدريب مش عشان سواد عيونه، لا، عشان بس احساس مجلس اداره النادي الاهلي ان هو ممكن يروح نادي الزمالك، فعشان كده هم رجعوه التدريب عشان يشدوه ويخلوه يجدد. بس احمد عبد القادر فاهم الالعاب دي كويس، الراجل من بدري في النادي الاهلي وعارف، وطلع اعاره ورجع وعارف اللي بيحصل ده كويس. قبل كده حصل مع عمر كمال. عمر كمال كان مخلص كل حاجه مع نادي الزمالك والنادي الاهلي جه خده وركنه. كمان عمر الساعي كان اساسي مع نادي الاسماعيلي وكل الناس كانوا بيتكلموا عنه انه هيبقى لعيب كبير في نص الملعب، راح الاهلي قعد على الدكه ودلوقتي مكسر الدنيا في النادي المصري. كمان القندوسي لما راح النادي الاهلي والزمالك كان عايزه برده، مفيش منه الكلام ده، راح الاهلي وتركن على الدكه عشان كده مشي. فاحمد عبد القادر عارف الشغل ده وعارف الشغل ده هم اساتذه فيه. احتمال يروح نادي الزمالك واحتمال كبير كمان، لكن في انديه تاني برده عايزاه، فهو الراجل عايز يروح مكان يلعب فيه، وما اظنش ان في مكان هيقدر يلعب فيه واساسي غير نادي الزمالك. شيكوبانزا مش مقنع ومش مقنع بالنسبه لي اصلا. شيكوبانزا لعيب عشوائي بيلعب اي حاجه في اي حاجه، بس احمد عبد القادر لعيب كبير وهيفيد نادي الزمالك وهو كمان هيستفاد من نادي الزمالك.